السلام عليكم البنات، صافا كلشي بخير؟ كيف دايرين؟ ماشي غير البنات ولاد رجال عيالات كلشي، حيت شي ناس قالوا كنتي كتقولي غير البنات، راه حنا قالك بغينا نديروا الوصفات حنا الحق ماشي ديال الوصفات ديال الوجه وديال لابو ديال لو كور، لا غير يعني داكشي ديال الاكل الى اخره. بالنسبه لهاد الوصفه اللي غادي ندير لكم اليوم، اش نقول لكم، هي وصفه للوجه. راه كتنقي الوجه وكتصفيه، ولكن مع المده، يعني خصك ديرها وتبقى ديرها كل نهار ما غتخسر والو، وغتنقي لكم الوجه ان شاء الله. خليكم معي باش تشوفوا المقادير، راهم ساهلين وموجودين في كل بيت. بالنسبه للمكونات، عندنا 3 المكونات فقط لا غير. مواد طبيعيه وزوينه مزيانين للوجه، يعني كينقيو كيصفيو. وباش غناخدو نفس العبار، يعني نفس الكميه اللي غادي غناخدو مثلا بحال دابا هاد المعلقه غناخدو منها نفس الكميه. عندنا 3 المكونات: القهوه طبيعيه، قهوه طبيعيه ما فيها لا توابل لا والو، مخلطه حتى حاجه، طبيعيه ما طيباش. وعندنا النشا ولا مايزينا ولا مهم راه معروفه. وعندنا العسل عادي جدا ماشي حر، لان الحر كتعرفوا البنات بالنسبه للوجه راه كيحرق البشره. العسل العادي اللي مزيان، ماشي العسل ديال السكر عاوتاني، ولكن العسل العادي. حنا دابا غادي نخلطوهم وغادي نشوفوا الوصفه. بسم الله على بركه الله. غنبداو ناخذ معلقه هكا ما عمرش بزاف، يعني غازي ديال القهوه، نحطوها بحال هكا. ونفس المعلقه غناخذوا بها النشا، يعني هكا يعني كتكون غازي ما عامرش بزاف. كنحطوهم هكا وكنخلطوهم، يعني هاد المواد الناشفه كنخلطوهم مع بعضهم حتى كيتجانسوا مزيان مع بعضهم هكذا. صافي ملي كتجانس لنا القهوه مع النشا، هانتوما ما كنبقاوش نعرفوا زعما شنو كاع فيها حتى المكون، يعني كتولي متجانسه، كيولي لون واحد، ما كيبقاش يبان الفرق. كنزيدوا عليهم معلقه ديال العسل هكا حنا في الاول غنديروا غير معلقه باش غنجمعوا الخليط، ومعلقه ما كافيه الصراحه، غنزيدوا معلقه اخرى وربما حتى الثالثه باش يتجمع لنا الخليط هكذا. ثانيه الثالثه باش يتجمع لنا الخليط. المهم ما نكثروش. صافي كنبقاو نحركوه هكا، نحركو حتى كيتجمع لنا الخليط مزيان. انا غنخلط حتى يتجمع ونرجع معكم. ها هو الخليط وجد لينا بحال هكا. دابا ها هو موجود، كناخذوا البانسو ديالنا وكنبداو نابليكيو. فهمتي؟ هو كيبقى شويه سائل، هو راه كتعرفوا بان العسل كيبدا يقطر من الوجه، مي معليش مره نمسحوا بحال هكا ديك القطرات اللي كيهبطوا. البنات كاع الناس كيشاهدوا الفيديو راه ما غاديش نقول لكم على هذه الوصفه، والله العظيم الا رائعه وكتصفي الوجه مع المده، نهار على خو. نتوما خاسرين والو، هادو مواد طبيعيه ممكن تزيد ديروا بحال هكذا كميه وتضاعفوها وديروها في الثلاجه وتبقاو تخدموها نهار على خو. ولكن قبل خاصكم تقوموا البشره وتنقيوها من الشوائب ومن لي كرون ايتو، عاد ابليكيو هاد الخليط. هاد الوصفه زوينه رائعه والله الا كتصفي الوجه. كتعجب ما كدير. انا وجهي بعدا كاينه اليرجيك حساس، ما كتوافقنيش اي حاجه، ولكن هاد الوصفه لقيت على الراحه. وهاد الوصفه راه زوينه بزاف، غير جربوها وما غتندموش. صحه والراحه. ودابا غادي نابليكيوها. المهم على الوجه انا غادي ندير لك، نجربها لكم في يدي وغتشوفوا الفرق. هي كديرها 30 دقيقه، بعد 30 دقيقه كتخليوها حتى كتنشف. هي ما كتنشفش 100% لان فيها العسل،
ولكن كتعطي المفعول من بعد 30 دقيقة. من بعد كنغسلو عادي جدا، كنغسلو بالماء سخون، نعاودو بالماء دافي، وكنديرو الماء الورد كنرشوه عادي على الوجه ديالنا صافي، وحنا سالينا. والنتيجه كتعطى في البلاصه، يعني كتبان لكم الفرق في البلاصه. بصحه والراحه البنات.